ام اللول صار بدها بانجان مكمور. ايه روحي، البانجان المكمور سهل. بتجيب البانجان بتقشره، بعدين بتقسمه بكر، بتريد بكر يكون سميكة، ما يكون لا سميك كتير ولا رقيق يعني، او طوليا بتقسمه. بتحط له، بترش له شوية ملح مشان يفقس المي، المي اللي فيه تطلع، الملح بيطلع المي اللي جواته. لوقت ما تقلي البانجان بالزيت بيكون انت فرمت البصل جوانح والفليفلة الحمراء والخضراء جوانح، تقليهم بالزيت الحلو. بتخلص قلي بتحطه بقلب الطنجرة، طبه كله فوق بعضه. بتجيب بتريد عصير بندورة بتعصره على الخلاط على المكسر، بتريد تجيب دبس البندورة الحلوة بتروبها بمي وبتكتها فوقهم، بتحط لهم ملح وبتغطيها شوي، شي شغلة 10 دقايق ربع ساعة. ايوه بس ما تحركها مشان ما تنخبص. بتشيل وبتحطه بصحن بيركس، وبتحط عليها التبلة البصل والفليفلة الخضراء والحمراء، بتحطها على وشها، وصحة وهنا على قلبك. وهيك صار عنا البنجان مكمور جاهز. يعني هي صراحة من الأكلات المليئة، بس أنا شخصيا بحب لما تنحط بالبراد تبرد هيك، تتسقسق هيك كلها مع بعضها، تغميس بالخبز وفليفلة خضراء، ويا سلام. أهم شيء لما تعملوا هاي الأكلة ما تنسوا هذا الصحن الملكي، عرفتوا هيك بعدين تحطوها في هالخبزة مع شوية ملح وبهار وبندورة شوية بقدونس، أبو وإنه المكمور الحلبي أو البنجان مكمور. هلا بعرف أكيد بغير محافظات وغير مدن له غير اسم. وهلا والله.